Oui، السلام سي ابراهيم، عافاك الله يعطيك الصحة، بغيت نسولك على السماد العضوي بالنسبة للغبار. الا بغينا نديرو بالنسبة للشجره الكبيره، الشجرة عندها 15 20 عام، شحال يمكننا نديرو لها تراب؟ حنا عندنا تراب تقريبا رملي، ياك؟ تما في جرسيف عندنا تراب رملي. شحال نقدروا نديرو لها؟ واش كافيها 10 كيلو ولا 8 كيلو؟ انا ما فهمت داك النهار قلت لنا بالنسبة للشجر شي شوية صغير، عامين هذاك، نعطيو له 3 4 كيلو. بالنسبة للزيتون الكبير شحال نعطيو له؟ 15 20 عام، واش نديرو ربع 8 كيلو، 10؟ جزاك الله خيرا، بارك الله فيك، شكرا. شوف، بالنسبة les algues هي هذيك، كاين des acides aminés، كاين des algues اللي كيتعطاو. الا بغيتي تزيد، يعني تزيد من سميتو، من الفعالية ديال la fertilisation، بغيتي هذا، كاين les biostimulants à base d'algues اللي كيزيدوا من سميتو ديال الشجره، يعني كيزيدوا كيحفزوا الشجره، كيزيدوا الشهية للشجره. Bien sûr كاين، خصوصا ديك les biostimulants كاينين موجودين. الا بغى شي واحد يدخلهم مع التسميد، حيت كاينه التسميد وكاين biostimulants اللي فيها les alginés، فيها les acides aminés الى اخره. Bien sûr راه كاين. هذه الجهة الثانيه. بالنسبة للماء، bien sûr راه عنده اختلاف، كيختلف من يعني على حسب العمر ديال الشجرة راه كياخذ داكشي. ما كنبغيوش نعطيو la quantité، نقول لك عطي ساعة ولا ساعتين ولا هذا. هناك خصك تكون en permanence مع الزراعه، يعني خصك يكون عندك داكشي. علاش الناس كيخدموا technicien في الفيرما؟ علاش كيخدم technicien في الفيرما؟ علاش ما يمشيش يبقى يقول يصوني على شي واحد يقول لي عافاك عندي الزيتون ولا عندي الليمون، شحال نعطيه؟ هذاك الشيء تيكون واحد عين وميزان، ماشي واحد اللي كيبقى يدور يشوف شنو هو، كيحدد شنو غيعطي، فوقاش غيعطي، كيفاش يعطي، باش الواحد يقول لك يعطيك مثلا شحال تعطي à distance، يكون يقول لك اعطي ساعة ولا ساعه، هذاك غادي يخربق عليك. راه داك الشيء علاش الناس اللي تيكونوا دائما في الفيرما، دائما مقابلين الزراعة ديالهم.